الا شفتوا معنا في هذا ال carter كنجبروا هنا جوج ديال العلامات، كاينه العلامة الاولى وكاين العلامة الثانيه. هذه العلامة ديال maximum، هذه العلامة الثانية ديال minimum. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نوريكم الطريقة كيفاش تقدر تعرف الماكينة ديالك مثلا راها نقصت الزيت، يعني مثلا مبقاش كطلع الزيت، يعني خصها الزيت. والحد الثاني خصو يكون مثلا الزيت، يعني ال maximum وال minimum. كما كتشوف معايا هذه الماكينة هذه، ها هي مثلا انا نكسيري عليها الماكينه، شوف كنشوف مثلا الزيت هنايا ما كطلعش، يعني ما كطلعش الزيت، راه الزيت فيها ناقصه. كما كتشوف معنا انا عليت الماكينة هنايا، كنشوف هنا المكان ديال الزيت اللي هنا هو هذا، هذا هو المكان ديال الزيت. يعني كتقلب الماكينة كتجبر ال carter من تحت، هذاك هو المكان ديال الزيت. الا شفتوا معنا في هذا ال carter كنجبروا هنا جوج ديال العلامات، كاينه العلامة الاولى وكاين العلامة الثانية. هذه العلامة ديال maximum، هذه العلامة الثانية ديال minimum. يعني مثلا الزيت ما خصوش يقل على هاد الشرطة اللي هنايا، ما خصوش يقل عليها، ومثلا منين نعمر فيها الزيت ما خصوش يفوت هاد الشرطة اللي هنايا. كما شفتوا قبل الماكينة كنكسيري عليها كتطلع الزيت، كلا شفتوا الزيت شحال ناقصه، يعني الزيت واصله عندي حتى هنايا، الزيت ها هي واصله هنا، يعني شوف شحال يعني هابطة من هنايا. يعني شتي يعني هاد les pompes اللي هنايا ما كتقدرش تطلع الزيت، يعني ما بقاتش كتلحق الزيت هنايا. خصني منين نخوي فيها مثلا الزيت، يعني خصني نخوي فيها مثلا كتوصل حتى لهنا، يعني ما بين هاد الشرطة وهاد الشرطة، يعني ما خصنيش نفوت هاد الشرطة هادي. كما شفتوا معنا في الماكينة اخرى، مثلا كل ماكينة كتختلف من ماكينة لماكينه. مثلا العلامات، الا شفتوا الماكينة هذه من النوع ديال برودر كيجيوها العلامات في الاتجاه من هنا، مثلا ها هي ديال ال minimum، ها هي ال maximum، يعني كل نوع الماكينة وفي كيجيوها العلامات.